السلام عليكم الخوة، هنا رانا في مسجد عائشة عليها السلام. كما قلت لكم كنا دائما نهضروا في البيس ولا في الباص ولا كما نقولوا كل واحد شو يقول، واحد يقول الكار واحد هكذا، باش نوروا الناس اللي يحب يجي من مكة المكرمة. كما كنتوا تشوفوا هذول الكيران البيض gratuit، مجان بالمجان. هاليك هاليك بالمجان، ويجي لهنايا المسجد، مسجد عائشة أم المؤمنين عليها السلام رضي الله عنها. باش تجيب المجان في المدينة في مكة المكرمة، تحكم رقم 8، رقم 8 من مكة المكرمة ولا من الحرم ولا من جهة، تحكم رقم 8 وتروح تمشي به تبدل حتى تروح ليكون متجه إلى المنصور. في المنصور بدل تهبط في المنصور رقم 160، المنصور محطة 160، راه سهلة، راه كل حاجة affichée sur l'écran في داخل الكار في الطابلو كي تدخل. في 160 المنصور تهبط وتعاود فم تحكم، خاطش يجي numéro 3 رقم 3 من direction واحدة أخرى، من اتجاه واحد آخر، تركب في رقم 3، رقم 3 تركب في رقم 3 4 أريات كيما نقولوا هنايا باللاجة تاعنا، كاتاري 4 كاتاري، تهبط وتبدل رقم 2، رقم 2 يجيبك حتى جامع أم المؤمنين السيدة عائشة رضي الله عنها. هاوليك يجيبك حتى لهنا. هذا هو المسجد، ساهل ماهل، اللي يحب يجي ما تحكم لا طاكسي، ما يقول لك 50 ريال، ما يقول لك 60 ريال، ما يقول لك 70 ريال، الحافلة بالمجان. أنا قلت لك في رقم 8، رقم 3، ومن بعد رقم 2 يجيبك حتى المسجد direct، حتى المسجد direct. ها هو الماء بالمجان، ها وليك حتى الماء بالمجان، ها تلقى حاطينو تشرب مياه باردة. ودوكي نواصل لكم شوية دقائق في داخل المسجد عائشة ونكمل لكم شوية.